لا المره دي مش ده اللي بيتفصل، ده الاكس 360 دي اللاتيو 7 350 اكتر جهاز عرضناه الفتره الاخيره وكان عامل لنا صداع كبير قوي. بس مش كل مره بيتوفر كل الاجهزه الالترا، الاجهزه الالترا دي احنا بنتكلم عليها موديل السنه، بس المره دي 7 350 انت بتاخد كل الاوبشن كلها اللي انت محتاجها من جهاز اكس 360. جهاز رجال اعمال اتكلم في كل المواصفات، واهم حاجه فيه هو نقطه الالترا 5. تعال اكلمك عن سبيكس سريعا، واللي دي تعتبر اهم حاجه في الجهاز. دي اللاتيو 7 350 اكس 360. طبعا ده البارت نمبر، تقدر تبص على كل حاجه بتخص الجهاز. كمان اهم حاجه هنا ال 32 جيجا دي دي ار 5 ال دي ار 5 مع 7500 ميجا هرتز، سرعه رهيبه. معالج الالترا 5 13 يو 12 كور 14 ثريد، تاخد فعلا مع ال 12 ميجا كاش تاخد اوبشن مش هتتخيلها. الجهاز ده مهم قوي لرجال الاعمال عشان الاوضاع بتاعته مناسبه قوي في يومك. لو انت في مكان ضيق ومحتاج تعمل برزنتيشن، قادر تخلي الجهاز على مكتبك والكورد هنا بتفصل بالكامل، تاخد زاويه من الرؤيه ممتازه. لو انت عايز تخليه بالوضع ده وعندك ميتنج او محتاج بتعمل برزنتيشن لحد، فالموضوع برده خرافي. تعالى اكلمك على اهم حاجه، هو دعم الاي اي. ممكن تكون حاسس ان الاستخدامات دلوقتي مش كتير، وحتى كمان زرار الكوبايلوت موجود وكل الامكانيات دي، لكن تعالى اكلمك ان فعلا الاي اي اللي موجود او وحده الام بي يو اللي موجوده اللي هتوفر لك جزء كبير جدا من استهلاك الطاقه، وده الاهم في جهاز بيزنس. دور على جهاز بيزنس يفرق معاك جدا. وحده الام بي يو اللي موجوده الاي اي، بص هتقدر يبقى ليها تطبيقات كتيره جدا الفتره الجايه، فانت لازم تكون مواكب المستقبل من دلوقتي، مع دعم الامان والحمايه اللي موجود في الفينجر برينت والهال ويندوز الفيس اي دي والامبيت لايت وكل الامور دي كلها. زي ما انت شايف الجهاز معمول ليه حفر ليزر ممتاز مش هيتعمل في مصر تاني. نتكلم على الباك لايت، نتكلم كل اللي انت محتاجه. حاله الجهاز باينه قوي. انتل في برو نسخه الالترا 5 سماعات كواد سبيكر، والاهم من كل ده تعالى اكلمك راجل اعمال، يفرق معاك جدا الزوم ميتنج ويفرق معاك كل الامور دي كلها، فاكيد يهمك قوي كل الاوبشن اللي بقت موجوده في الكاميرا دلوقتي. تعالى اكلمك على الكاميرا اللي بتقدر تفتح الشطر كده من الجزء ده. تعالى اوريك جوده التصوير بتاعتها، برغم ان احنا واقفين في الشمس بس ناخد الاتجاه بتاعنا زي ما انت شايف، احنا قادرين نصور بيها تصوير، ودي احنا هنعرضها لكم بشكل كبير من خلال الفيديو. تبقى راجل اعمال وعندك ميتنج، تقعد قدام الكاميرا ماشي فيها اوتو فريم، تقعد كده تلاقي الكاميرا بتقرب عليك بالشكل ده. كل ده طبعا بفضل الذكاء الاصطناعي. بس انا لو قمت كده وبعدت، انا هتعمل لي برضو اوتو فريمنج وتخليني في نص الشاشه بالظبط عشان تفضل محافظ. ده زوم ميتنج طبعا، راجل اعمال عشان نتكلم على جهاز زي ده فلازم يكون فيه كل الاوبشن اللي انت بتتكلم عليه. دي مش رفاهيه دلوقتي، ده الاي اي. كل التفاصيل انت بتتكلم عليها، والبطاريه وحتى الريبورت بتاعها اللي معمول اللي هتلاقيه موجود، اللي بيتعمل اوتوماتيك من غير ما نتدخل فيه عشان فعلا يقدر يدينا الاستهلاك بتاعنا. زي ما انت شايف الجهاز قعد 4 ساعات سكرين اون، سكرين اون بجد، مع استهلاك طبعا للجي بي يو وكمان السي بي يو عشان فعلا نشوف كل الاستخدامات. تعالى كده ركز معايا في الدقيقه، الساعه 46 دقيقه كان الوقت اللي عدى 27 دقيقه كونسامشن بطاريه وصل 88. فكل الاستهلاك ده بنعمله عشان فعلا نتاكد ان الجهاز البيزنس اللي هيكون بين ايدك حاله من جوه من بره، وبطاريه وكمان كل السبورتس اللي انت محتاجها عشان تقدر تتحرك. ستاندر بورت فول خلاص بقى ده رسمي، مع طبعا الشحن السريع من ديل اكسبريس، طبعا غير الاتش دي ام اي 2.0 اللي هينقل لك جوده 8K للشاشات اللي انت محتاجها، مع وجود برده النسخه اللي موجوده من السي بي يو 3.2 اللي هتديك سرعه كبيره جدا، وليه اكس محافظين عليه. وحاله الجهاز مش عايز اكلمك عليها كتير، بس هو فعلا جهاز 360 زي ما انت شايف الحاله بتاعته عامله ازاي، حتى واحنا واقفين في اضاءه الشمس عشان كل التفاصيل تبقى باينه. كل المسامير دي ما اتفتحتش قبل كده، مع وجود السماعات اللي ورا طبعا ويندوز اوريجينال خلاص ده بقى رسمي. كل اللزقه وكل الحاجات بتاعت الجهاز زي ما هي بوضعها. تهويه ممتازه، وحدتين تبريد غير الجزء الجانبي ده، فالديناميك بتاع الفلو هتلاقي الهواء بتاعه ممتاز جدا. طبعا ده قلم ديل اوريجينال زي ما انت شايف، الباكج بتاعه جديد. القلم ده هيكون هديه لاول 5 هيشتروا مننا الديل لاتيو 7 350. فاول ما تشوف الفيديو ما تستناش. طبعا القلم ديل اوريجينال احدث اصدار من ديل. فطبعا انت لو جيت بس فتحت البنت كده واخترت اي حاجه من اللي انت محتاجها، حتى بس لو كتبت على الشاشه، كتبت بينت، فتح لي البينت، هفتحه كده. طبعا بقى عايزك تتخيل كل اللي انت محتاجه، كل النوتس اللي انت هتاخدها، كل الميتنجز هتبقى فيها، تكتب بالقلم. الموضوع شكله شيك قوي، معاك جهاز الترا 5 فانت معاك كل حاجه، يعني مش محتاج تفكر ايه اللي ناقصك وتدور عليه. طبعا 7 350 الالترا 5، طبعا كل ده خلاص موجود في منتج ستور، مش محتاج تدور كتير. استخدامات القلم زي ما انت شايف، مش بس كده، القلم زي ما انت شايف اهو ماجنتيك. طبعا ده هيكون مميز جدا عشان ما تشيلش هم القلم هيروح فين. فكل الاوبشن دي كلها موجوده في ديل لاتيو 7 350. والالترا بالنسبه لنا مبقاش رفاهيه، سواء كان بيزنس سواء كان ورك ستيشن، سواء ايا كان استخدامك لازم تبص للمستقبل ولازم تبتدي من دلوقتي في منتج ستور 36 نص سبيل وقايد ارض الجولف في مدينه نصر.